السلام عليكم. سلمى يلا. اليوم انا معطل ومن الصبح لهلا عم ينقوا علي بدهم بيتزا، هدول عم يتفرجوا على اليوتيوب وعم يتطلبوا امسيات، عم يطلبوا مني chicken، وانا هذا ال chicken والله بحياتي ما سمعت فيه. سالت امها شو ال chicken؟ chicken يعني فروج مقلي بدهم. رحنا جبنا لهم اياه. ايه. يلا خير ان شاء الله. والله هذا ال chicken يعني هذا الفروج المقلي اللي بيشوفوه مثل البروستد او ال crispy، هذا هيك اللي عم بيشوفوه. يلا نحن عم نشتغل ونتعب مشانهم وما رح نحرمهم من شيء ان شاء الله. ان شاء الله. يلا هلا نحن رايحين على ال market، رح نصور لكم خطوة بخطوة. حنعرفكم على عيلتنا. انا ام اكرم وهو ابو اكرم، وهذا جود، هاي ملاك، وهذا اكرم. انت. هون شفنا هاي الخضار، حبيت اصور لكم الاولاد هون. لا تنسوا تعملوا لنا like واشتراك وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد من عيلتنا. هاي اسمها ملاك، نحن بنقول لولو، وهذا جود بنقول له جودي، وهذا اكرم بنقول له اكرومي. الشارع ما احلاه ما شاء الله، طلعوا على المنظر ما شاء الله تبارك الرحمن، قديش بحب منظر الورد سبحان الله. البحب ولولو ما بيصير تطلع على مكان او تعيش دقيقة بدون بنتها. ليكو عندها بنت صغيرة، نعرفكم على بنتها. وهاي بنتها للولو اسمها ملاك، شايفين؟ مستحيل تروح على مكان بدونها. هي هلا نحن وصلنا على البيت. هلا الاولاد حطيناهم بالسله. صح بطيخ، صح بطيخ. يلا بدنا ننطلق ونحضر اغراض البيتزا. هون قسم البسكوت احسن احسن قسم بالنسبة الي. Wow طلعوا صرت نازل شغلات جديدة. يا سلام ما احلاهم. لك هي شو كان اسمها؟ اكتبوا لي بالتعليقات، كثير حلوة هاي. الشغلات بحبهم هدول العلب، احلاهم بجنن، كثير كثير حلوين. شوفوا لسه كمان في ورد، سبحان الله ما احلاهم. هاي قسم المعكرونة والرز والبقوليات مثل ما بيقولوا، هدول المحارم والزيت. هذا هون البيم التركي بالنسبة لمتابعينا الجدد اللي بيكون بيحضرونا من غير منطقة. هلا رح نشتري مكونات البيتزا من هون. شوفوا هلا فينا نجيبها جاهزة، كتير طيبة هي كمان جاهزة، بس رح نعملها بالبيت أطيب. وهلا جابوا هون الأولاد candies، جبنا كولا، رح ناخذ زيت للبيت كمان معنا، رح ناخذ من هاي، هي دايما بناخذ منها. ما بعرف كيفك ناخذ الصغير احسن ما؟ ليكي ظرف هون بالارض. ايوه هذا كتير كويس والله مبين. ناخذ وحدة معكرونة كمان، يعني عنا تقريبا ربع كيس ناخذ لها. ناخذ حفوضات كمان للولو. هلا رح نجيب الجبنة، ليكو رح جيب كمان فطر وسجق كمان معه. وين الجبنة صارت؟ اهو هون هي قسم الجبنة. رح ناخذ كمان محرم على الطرف، فرجيكم اي نوع جبنة اخذت. اخذت هي. رح ناخذ سجق من هي، ناخذ كمان زبدة، رح اخذ من هي وحدة، اخذ وحدة من هي، هي ريحتها كتير حلوة، بنصحكم تجيبوا منها. هيك هون معطرات كتير كتير ريحتهم حلوة. في نوع معطر أنا بحبه هو هاد، صبايا جيبوا منه، هذا ريحته كتير كتير حلوة، هاد بتجنن، بضل شهرين عندكم. هون قسم الأكواب، هون هذا أحلى قسم. انا اصغر اصغر يروح للغة. خلص هذا الوقت. جبنا لهم 3 مصاصات، جود بده أناناس، وأكرم بده جبسة، ولولو بدها فريز. طيبة؟ لولو طيبة؟ طيبة طيبة. ولهون بيكون وصلنا لنهاية الفيديو. هلا رح نروح بالبيت نعمل البيتزا. إذا حابين تشوفوا شو جبنا أغراض اكتبوا لنا بالكومنتات، رح نصوركم الأغراض ونعمل عجينة البيتزا سوا.